وصل الدولي المغربي نصير مزراوي اللي كيلعب ظهير أيمن في نادي مانشستر يونايتد الإنجليزي نهار اثنين المركب محمد السادس ديال الكرة باش يلتحق بالمعسكر الإعدادي استعدادا للمقابلتين ديال البحرين الودية والكونغو في تصفيات كأس العالم 2026. مزراوي حضر في المعمورة مع مجموعة من اللاعبين ديال المنتخب الوطني، رغم أنه ما كانش في اللائحة الرسمية اللي أعلن عليها الناخب الوطني وليد ركراكي. وكان مزراوي هاب على التدريب ديال فريقه مانشستر يونايتد في الأيام اللي فاتت، حيت كان كيعاني من مشاكل في اللياقة البدنية، والمدرب روبين أموريم قال بأن مزراوي غادي يغيب حتى يسالي هاد التوقف الدولي. المنتخب الوطني غادي يواجه منتخب البحرين نهار الخميس الجاي في المركب الرياضي الأمير مولاي عبد الله في الرباط، وغادي يلعب ضد منتخب الكونغو في نفس الملعب نهار الثلاث 14 أكتوبر، والمقابلتين غادي يبداو مع 8 ديال الليل.